السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي زيسكاليي في الريفيت. دونك هنا اركيتكتور عندنا اسكاليي. مي قبل ما نبداو هنا في اليفاسيون عندنا دي نيفو بيناتهم 3 متر. الا بغينا نموديفيو لا هوتور ديال لو نيفو كنوركو عليه هنا ونبدلو. الا بغينا ناجوتيو واحد هنا سوا في اركيتكتور سوا في ستركتور عندنا هنا نيفو ونشوفو شحال لا هوتور ديالو، ou bien كنديرو هنايا ونديرو ان ديكالاج مثلا دو 3 متر ونوركو. دونك هنا نرجعو لو نيفو زيرو. هنا عندنا نيفو زيرو ان اي دو. هنا عندنا اسكالي، عندنا دي تيب هنا ديسكاليي نشوفو من بعد. عندنا في ليسكاليي مونو بلوك كولي سور بلاس. عندنا هنا لي ديمونسيون ديالو. هنا عندنا دي ريغل دو كالكول. مي هنا عندنا لا hauteur ماشي لا hauteur ديال لا كونتر مارش مي لا hauteur maximum de la contre marche. عندنا profondeur minimale et largeur de volet minimale. دونك اش كتعني هادي؟ هنا عندنا لا hauteur maximum de la contre marche. دونك حنا قلنا ما بين شاك نيفو 3 متر. الا شفنا هنايا في الكالكولاتريس لا درنا 3 قسمة لا hauteur maximum ديال الكونتر مارش هي 0.19، غادي تعطينا 15.78 وحدة. دونك الريفيت غادي يختار 3 متر 16 كونتر مارش. دونك هي 0.1875 هي اللي غادي نلقاو هنايا لا هوتور اكطويل دو لا كونتر مارش. الا جينا نديرو ان اسكالي هنايا غادي يعطينا 16 كونتر مارش. هنا شفنا واحد، هنا 16. الا جينا هنايا وبغينا نموديفيو هاد ليسكالي ودرنا قل من لي كونتر مارش غادي يعطينا واحد لافيرتيسمون. هنا عاودنا كليكينا على ليسكالي، هنا عندنا افيرتيسمون. الا جينا نديرو كتر من هادوك لي كونتر مارش، هنا مثلا 16 بلس 4 غادي يعطينا نفس لافيرتيسمون هنايا. الا جينا نشوفو في ليليفاسيون هنا ما بقاتش مع لو نيفو، كتبقى اوتور ديال كونتر مارش وحده باش كيتقاد مع لاضاف. هنا يمكن لينا نكوبيو ليسكاليي ونحطوه في لي نيفو الاخرين. الا سيليكسيونينا كلشي وكان عندنا مثلا دي مور دي بوطو كنديرو فلتر، كان ايزوليو لي زيسكاليي، كنديرو كوبي دون لو بريس بابيي et aligner sur les niveaux sélectionnés. ويمكن لينا نوركو على ليسكاليي ونسيليكسيونيو لي نيفو، نديرو كونيكتي لي نيفو اوكي، وليسكاليي كيمشي لينا لو نيفو الاخر. دونك هذا هو ليسكاليي ديالنا. عندنا هنايا دي غارد كور كون بو موديفيي، نقدروا موديفيهم من هنا، نبدلو لي ماتيريو هنايا ونبدلو حتى ليسباسمون ما بين هادو لا هوتور ديالهم، ونقدروا كاع نحيدوهم. هنايا نقدروا نزيدو مثلا دي سوبور ا droite et à gauche. هنا فيرمي اوفير. نقدروا نبدلو لي ماتيريو ديالهم. هاد لي ماتيريو نخليهم حتى لفيديو واحدة اخرى نشوفو كومون كريي نو بروبر ماتيريو هنا في الريفيت. دونك درنا ابليكي.
هنايا عندنا دوطخ تيب ديسكاليي، مثلا هاد ليسكاليي اسومبلي، شفنا هنا اون 3 ديمونسيون. نقدرو نموديفيوه، مثلا هنايا نحيدو لي كونتر مارش، نحيدو لي سوبور، نديرو كمثال لي زيسكاليي لي كيكونو اونكاستري. هنايا فاش كنبغيو نديرو ان اسكاليي، عندنا هنا بالي اوتوماتيك. كوم اكزومبل هنا نديرو لي بروميي كونتر مارش، نزيدو مثلا 80 سنتيمتر هنا، 80. هنايا عاوتاني في لي زيسكاليي نكرييو ليسكاليي ديالنا، نديرو هنا هكا. الا مشينا من هنا كيبدا لينا ليسكاليي من لو سونطر. هنا عندنا الفوق، عندنا فولي سونطر، ناخدو فولي دغوات، هنايا حيت حنا في لا دغوات، ونمشيو من هنا ونكرييو ليسكاليي ديالنا. دونك هذا هو ليسكاليي ديالنا. عندنا دوطخ تيب ديال لي زيسكاليي، عندنا باغ اكزومبل هذا اون كوليماسيون، كنعزلو لو ديامتر. نقدرو من بعد حتى نكرييو نموديفيو. هنا عندنا ان متر في لو ديامتر، نموديفيو نديرو مثلا 1.5. نقدرو نموديفيو حتى لا لارجور ديال الفولي، سوا من هنا مثلا ولا من هنا. هنا مثلا ناخدو 1.5 متر، اوكي. هنا حتى في هاد لي باليي نقدرو حتى هما نموديفيوهم، مثلا هنا موديفي ليسكاليي، هنا باليي نكبروه كمثال. هنا عندنا دوطخ تيب عاوتاني، اون ال، اون او، مثلا هذا اون او. هنايا في لي زيسكالي نقدرو نكريو لي بالي. هنا عندنا بالي اوتوماتيك، نديرو ان اكزومبل. هنا مثلا ناخدو 7 كونتر مارش، نديرو هنا سيمتري، نشوازيو هاد لاكس هذا. عندنا هنايا لو بالي، نقدرو نرسموه، مثلا ناخدو هنا غير ان ريكتونغل. الى جينا نشوفو هنا اون 3 ديمونسيون، غادي نلقاو هاد لو بالي عالي، دونك خصو يتقاد مع هاد التحتاني. هنا عندنا في لا هوتور غولاتيف 3 متر، هذا لا هوتور ديالو نديرو ليها كوبي ونحطوها في لو بالي.
هنا عندنا لو ميم بروبليم من لي غارد كور. الا جينا نوركو على ليسكالي غادي نلقاو بلي هنا عندنا افيرتيسمون. ما الا جينا نحيدو لي غارد كور نقدروا نديروها اوتوماتيكمون. نوركو على هاد ليسكالي موديفيو، نحيدو هذا، اي اوليو باش نكريو بحال هكا نعزلو هاد لي دو فولي.